الى حده مع الاخير. ابو عصام احمد عيدان كني اكل. العباس ابو فاضل. ليش؟ لا بس غير اقول له مجاز وهو تعال وما دزوا لي احد، ومن يجي يقعد بمكاني. يابا قلت انا شو علي، يعني غير مجاز اني، وحد ما خلاني اجي انه لقيتك انت وهو مشغل سيارته ورايح. وانا عندي ناس يخابرون شغل جاي اللي مال الغاز، الغاز. يا رجل مكان لا. انا كل شيء. هو رحت النقل؟ انت؟ لا، ما انا شغل كامل. وين؟